إيمان بوجود الأشباح. في كل وقت مضى لا يمكن إنكار القصص حول أكثر الأماكن مسكونة في كندا. عندما يبلغك شخص ما عن وجود شبح بالتأكيد سوف تظن أنه يبالغ في خيال رأسه، ولكن عندما تستمر القصص والمشاهد المشابهة في الحدوث مرارا وتكرارا أحيانا على مدى عقود، يصبح من الصعب تحويل كل ذلك إلى خيال. اليوم أقدم لكم تقرير عن الأماكن الأكثر شيوعا في البلاد، عن الحالات المطاردة والأنشطة الخارقة. أولا، سجن أوتاوا في أونتاريو. كان هذا المبنى الحجري القديم بمثابة سجن في أوتاوا لأكثر من قرن، وأغلق ثم افتتح مرة أخرى عام 1972، وبعد إجراء تعديلات عامة عليه تم افتتاحه كنزل للمسافرين ذوي الميزانية المنخفضة الذين يزورون المدينة. في هذا السجن وقعت أحداث شنق حتى الموت إلى 3 كانوا مسجونين بتهمة عسكرية والاغتيال أحد آباء الاتحاد الكندي. كما يقول العديد من الموظفين والمقيمين في هذه الفندق بوجود شبح يطارد المبنى كله، حتى أنه يظهر أسفل أسرة الضيوف. السؤال هنا، هل تستطيع النوم بغرفة مرفهة بوجود شبح يظهر لك من تحت سريرك؟ ثانيا، فرانك سلايد في مدينة ألبرتا الكندية. في عام 1903 في الساعات الأولى من الصباح وقعت هزة أرضية، وعلى أثرها تحرر 82 مليون طنا من الصخور من سفح جبال فرانك سلايد، ودفن جزء من المدينة وخط سكة الحديد ومنجم الفحم المحلي. قتل ما بين 70 إلى 90 مواطنا، وما زال معظمهم مدفونين تحت الأنقاض حتى يومنا هذا. ومنذ ذلك الحين أبلغ السكان عن رؤية الضباب وأضواء مخيفة على الجبل، حيث الانهيار الأرضي في فصل الصيف هو المكان المثالي لالتقاط الصور الجميلة، ولكن المكان بأكمله يمكن أن يكون خطرا ومميتا تماما عندما يتغير الطقس القارس وتتحلل الصخور. تروي أحد الأساطير المحلية قصة أحد المقيمات الأصليين، وهي الملقبة بمارغريت بيجي، التي استقرت في هذا المكان بعد أن نجت من حطام سفينة كانت مسافرة على متنها، ولكن لسوء الحظ توفي أطفالها كلهم، وكانت تمشي على الصخور بانتظام في الليل حزينة على فقدانهم. ذات ليلة خرج معها زوجها الجديد ورقص على الصخور ليحاول إدخال الفرحة إلى قلبها، لكنه انزلق ومات. انتحرت مارغريت، وحسب على ما ذكر أنه يوجد طيف أو شبح امرأة ترتدي فستانا أزرقا تقف على حافة الصخور على وشك القفز في الماء معلنة الانتحار. رابعا، نفق الشبح الأزرق في مقاطعة أونتاريو. كان هذا النفق المهجور البالغ طوله 655 قدما بالقرب من مدينة سانت كاترين القريبة من مدينة نياجرا، قيد الاستخدام لمدة 39 عاما فقط، لكنه كان مسرحا للعديد من الحوادث المأساوية، بما في ذلك وجد طفل مقتول بطريقة بشعة بين الصخور الموجودة بذلك المكان، وتصادم قطار خارج من النفق مباشرة، ومات كل الناس راكبي ذلك القطار. ويذكر أيضا أن 107 رجالا لقوا حتفهم أثناء بناء النفق وحده. واليوم لقد رصد العلماء أن تقارير جميع أنواع الأنشطة الخارقة
توجد داخل هذا النفق. أمثلة منها وجود الأضواء الغريبة والإحساس بالمراقبة أو اللمس أو الدفع من الخلف، بالإضافة إلى أصوات الخطوات المشي والقريبة منك وبكاء الأطفال وأصوات الصفير. خامساً، قلعة غريديغ كراي في مقاطعة باتريشيا كولومبيا. تم بناء هذه القلعة الفخمة في فيكتوريا قبل الميلاد في عام 1890 كمنزل خاص ولقد توفي قبل اكتمال البناء. ويقال أن في هذه القلعة قتلت العديد من الناس وعذبت النساء وأطفالهم حتى الموت، ولكن الآن هذا المكان شيد لمنطقة الجذب السياحي مفتوحة المسارات إلى السائحون، ولكن هناك شائعات تقول أن بعض السكان القدامى ما زالوا يطلقون عليها اسم القلعة الملعونة. كما ورد تقارير عن امرأة شبحية ترتدي الأبيض تقف وحدها في قاعة الرقص بالقلعة، ويوجد أصوات أطفال يبكون وحتى البيانو يعزف على نفسه دون أن يلمسه أحد. سادساً، القطار الشبح في مدينة سانت لويس في مقاطعة ساكستوان. على طول خط سكة الحديد المهجورة كانت هناك تقارير عديدة عن ضوء قطار ينتقل لأعلى وأسفل متغيرا في اللون والشدة أثناء تحركه، ويقول البعض إنه قطار شبح، بينما يقول البعض الآخر أن الضوء منبعث من فانوس رجل سائق القطار الشبحي الذي تم قطع رأسه بواسطة حيوانات مفترسة عند طريق عودته من العمل. سابعاً، فندق بنف سبرينغ ألبرتا. يعد بناء هذا الفندق المهيب إلى القرن التاسع عشر أحدى فنادق السكك الحديدية الأصلية التي أنشأها سي بي ريلوي لجذب المسافرين باتجاه الغرب. وبينما ينفي مالكين الفندق أنه مسكون، هناك قصة طويلة الأمد حول عروس ماتت أثناء سقوطها على أحد السلالم الفندقية الحجرية الكبيرة في عام 1932 حتى يومنا هذا. وهناك تقارير تفيد بأن شبحها الذي لا زال يرتدي فستان زفافها قد شوهدها ترقص بمفردها في أحد القاعات الفندقية. ثامناً، مدينة جاستوان في كولومبيا البريطانية. في وسط مدينة فانكوفر الأصلية توجد بها عدد بسيط عن قصص الأشباح القليلة، وتكثر الشائعات حول الأشباح في فندق أوروبا القديم. وقائد قطار الشبح الذي يعيش في شارع ووتر ستريت، والكل يراه تقريبا في منتصف الليل، ولكن ليس هذا مرعبا أبدا. وفي المدينة يوجد بها المبنى الأكثر رعبا، وهو عبارة عن محطة تعرف باسم ووتر فورنت الفخمة التي تم بناؤها في الأصل كمحطة قطار بالمدينة في عام 1914. وقد أبلغ العديد من حراس الأمن وموظفي التنظيف أثناء الوقت المتأخر من الليل عن مشاهدة أشباح وأصوات موسيقى حزينة عالية والتي قد تدوي عبر جميع الممرات. تاسعاً، فندق رويال في مدينة يورك التابعة لمقاطعة أونتاريو. هو أحد أفخم الفنادق الموجودة في مدينة تورونتو، والتي سكنت فيها الملكة إليزابيث الثانية هناك لمدة طويلة. ولكن هذه المباني القديمة تترصدها الأشباح، منها المفزع ومنها المسالم. هناك حكايات عن أصوات أطفال يركضون صعودا ونزولا في هذه القاعات،
ووجود الشبح الطباخ المتجول في ممرات الفندق بكل الأوقات. ولقد أبلغ بعض الضيوف عن ضجيج قادم من الطوابق العليا في الغرف الواقعة تحت قاعة كبار الشخصيات، التي كانت في زمنها مفعمة بالحيوية، والتي أغلقت بشكل دائم بسبب الحريق التي حصل بها، عن سماع أصوات وموسيقى قادمة منها. وختاما، لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس.